إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الأسرة والمجتمع. إعداد وتقديم سحر فاروق. مستمعي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا بكم معنا في حلقة جديدة. يسعدنا اليوم أن يكون معنا الأستاذة الدكتورة آمال محمد عبد الغني، أستاذة الفقه المقارن بكلية الآداب جامعة المنيا. أهلا ومرحبا يا دكتورة. نود اليوم أن نتحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نتحدث عن الرحمة المهداة، نتحدث عن بعض خصائص وشمائل رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه الحبيب يا محب، إنه رسول الله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة، من أرسله رب العباد بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل في حقه سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. يعلمهم الكتاب والحكمة. إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنه الرحمة. زين الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، زين الله رسول الله صلى الله عليه وسلم بالرحمة. يقول العلماء: زينه الله بزينة الرحمة، فكان كونه رحمة وجميع شمائله وصفاته رحمة على الخلق، فمن أصابه شيء من رحمته فهو الناجي في الدارين من كل مكروه، والواصل فيهما إلى كل محبوب. ألا ترى قوله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فكانت حياته رحمة ومماته رحمة في كل رحمة. قال صلى الله عليه وسلم: حياتي خير لكم وموتي خير لكم. إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. في الأسرة والمجتمع نتعرف على بعض شمائل الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وخصائص رسول الله صلى الله عليه وسلم. من شمائل الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: في حديثه: كان يحدث حديثا لو عده العاد لأحصاه، لا فاحشا ولا متفحشا ولا فظا ولا غليظا. نتعلم كيف كان يتحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم. في تبسمه، في ضحكه، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يضحك إلا تبسما. عن عبد الله بن الحارث رضي الله عنه يقول: ما رأيت أحدا أكثر تبسما من الرسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكان لا يحدث حديثا إلا تبسم، وكان أضحك الناس وأطيبهم نفسا. إذا ضحك بدت نواجزه، كانت تدمع عيناه رحمة وخشية وشفقة عند سماع القرآن وفي صلاة الليل، حتى يسمع لصدره أزيز. إنه رسول الله. في لباسه تقول أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص، وهو اسم لما يلبس من المخيط. لبس العمامة ولبس القميص ولبس العباءة، وأحب الثياب إليه البيضاء. طيبه كانت رائحته كالمسك بل أشد، لا يرد الطيب عليه الصلاة والسلام. حياته كفافا. اللهم ارزق آل محمد قوتا. ما هو القوت؟
القوت الذي يسد الجوع. لذلك تقول السيدة عائشة رضي الله عنها أرضاها: ما شبع آل محمد منذ قدموا إلى المدينة 3 أيام تباعا من خبز بر حتى مضى إلى سبيله أو لسبيله، أي انتقل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى. من شمائله أنه ما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما، رفقا بهذه الأمة، رفقا بمن سيأتي بعده عليه الصلاة والسلام، رفقا بمن سيأتي إلى يوم القيامة. ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما. وضع لنا الضوابط: إلا، وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه في شيء قط إلا أن تنتهك حرمة من حرمات الله فينتقم لله. وما ضرب شيئا بيده قط، ولا امرأة تعرض لها رسول الله صلى الله عليه وسلم باللفظ ولا بالضرب ولا بالإهانة، إنما بالتكريم وبالرحمة وباللطف. ولا خادما إلا أن يجاهد في سبيل الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أجمل الناس خلقا وخلقا إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول علي رضي الله عنه أرضاه إذا أراد وصف النبي صلى الله عليه وسلم قال: أجود الناس صدرا من شمائله، وأصدق الناس لهجة إنه الحبيب، وألينهم عريكة إنه الحبيب، وأكرمهم عشيرة إنه الحبيب، من رآه بديهة هابه، ومن خالته معرفة أحبه إنه الحبيب. يقول ناعته: لم أرى قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. من شمائله أنه خير أهل الأرض نسبا إنه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. دكتورة أمال، نود أن نعرف السادة المستمعين بخصائص رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي الخصائص التي تفرد وتميز بها وحده. بارك الله فيك. ومن خصائصه التي تفرد بها رسول الله صلى الله عليه وسلم وخصه الله بها، من خصائصه أن اسمه لم يأتي منفردا، إنما ورد في القرآن الكريم في 4 مواضع: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، صفة الرسالة. وما كان محمد أبا أحد من رجالكم، تشريع وتخصيص وبيان صفة للنبي صلى الله عليه وسلم، ولكن رسول الله وخاتم النبيين عليه الصلاة والسلام. صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأمته: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. من خصائصه أن الله سبحانه وتعالى كفر عن كل من يتبعه ويؤمن به ويصدق في الإيمان سيئاتهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما أنزل على محمد وهو الحق كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. نعم، من خصائصه أيضا أنه كان يناديه أو ناداه ربه في القرآن الكريم: يا أيها النبي، يا أيها الرسول، يا أيها المدثر. ولكن حينما أتت البشرى من عيسى عليه السلام هنا، لأنه اشتق له اسما من اسمه مبشرا برسول يأتي من بعده اسمه أحمد، فهو أحمد الحامدين لربه سبحانه وتعالى. لذا من خصائصه أن الله أقسم بعمره: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. اتفق أهل العلم وأهل التفسير على هذا، أن الله سبحانه وتعالى أقسم الله جل جلاله بمدة حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأصله من العين، من العمر،
أي معناها وبقاؤك يا محمد، وقيل وعيشك يا رسول الله. وهذه غاية التشريف والتعظيم والبر. ولذلك قال عبد الله بن عباس رضي الله عنه: ما خلق الله تعالى وما ذرأ وما برأ نفسا أكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم، وما سمعت الله أقسم بحياة أحد غيره. هذه من خصائصه، أقسم ببلده بالبلد الحرام. من خصائص رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أوتي جوامع الكلم. من خصائص رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أمته أمة مرحومة. من خصائص رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أن الصلاة عليه من رب العباد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مستمعي الأعزاء، نأتي إلى نهاية حلقتنا ونتقدم بالشكر للأستاذة الدكتورة آمال محمد عبد الغني، أستاذة الفقه المقارن بكلية الآداب جامعة المنيا، وإلى لقاء آخر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأسرة والمجتمع، إعداد وتقديم سحر فاروق.